السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى الشعب المغربي، إلى المناضلين المغاربة، إلى حركة 20 فبراير داخل المغرب وخارج المغرب. إيوا يعني لابد من عاوتاني نتكلموا مع الداخل ومع خارج المغرب، لأن القوة الحقيقية هي خارج المغرب. إيوا بغينا نشوفوا يعني كيفاش الشعب المغربي داخل المغرب كيتخدع من النخبة ديالو السياسية والدينية والناس اللي تيتكلموا باسم الشعب المغربي. إيوا بالنسبة لنا يعني هذا الشيء اللي تتعيشوه، اللي غادي يعيشوه المغاربة في داخل المغرب، حنا عشناه في السبعينات وفي الثمانينات وفي التسعينات. يعني عندنا تجربة في هذه الوضعية ملي بغاو يردونا النصارى واليهود بحالهم، وكيفاش يعني استطعنا باش نحرروا نفوسنا ونحتفظوا على التقاليد ديالنا ونحتفظوا على الديانة ديالنا ونحتفظوا على المبادئ ديالنا. وواجهنا هاد الآلة العدوانية، هاد الآلة الصهيونية، هاد الآلة الإجرامية، هاد الآلة يعني العدوانية اللي جات ضدنا. إيوا نرجعوا دائما يعني كيفاش عشنا هاد المرحلة هادي. إيوا في الستينات ملي جينا وفي السبعينات ما كانوش العيالات معنا، جينا باش نبنيو فرنسا من بعد الحرب العالمية الثانية. كانت يعني مهدومة بالمعقول. إيوا جينا غير الرجال ما بين 18 عام و 30 عام. يعني ملي تندخل لشي معمل ولا تنشوف معمل فيه 4000 5000 6000 مغربي وتنوقف هكا ونشوف، تنتصحب كلية الشباب المغربي داخل المعامل ديال فرنسا. إيوا دوزنا هاد المرحلة لأن كنا ناويين نرجعوا لبلادنا، نخدموا 8 سنين 10 سنين 7 سنين ونرجعوا لبلادنا. بغينا نوجدوا شوية باش يعني نبنيو البيوت ديالنا داخل المدن ولا في البوادي، ونرجعوا لعند ولادنا ونرجعوا عند بلادنا. إيوا في السبعينات ملي تنمشيو للعطلة تنلقاو البلاد ديالنا يعني مفروضة الديكتاتورية، يعني غادية اللور من السبعينات. بدات 74 75 بدا المغرب تيرجع للور، والجزائر كذلك. يعني ولاو تشبتنا باش نبقاو نشوفوا اشنو غادي يوقع. ايوا هذيك الساعة كان مخطط جهنمي ديال شاك شابون ديلماس وجاك شيراك باش يجيبوا العيالات من المغرب، من الجزائر، من تونس، من افريقيا السوداء باش يولدوا لهم الاولاد. وهذيك الساعة تنقول لهم علاش؟ تقول لك اودي دابا المراة تحررت في فرنسا، il est libre de son corps de faire ce qu'il veut، يعني تفسد على راجلها، يكونوا عندها 4 د الرجال 6 د الرجال، يعني الفوضى ديال العيالات. ايوا هذيك الساعة واحد المرة تلاقيت مع دامان سيفون فاي مع ال préfet، واحد ال préfet مراكشي يهودي كريستيان سوتر اللي كان وزير يعني ديال le budget، داز من la préfecture de Paris ال ministère du budget. ايوا قلت لها مدام سيمون فاي، pourquoi vous avez amené tant de femmes et tant d'enfants entre 68 et 80 et 83؟ جابوا تقريبا 10 المليون ديال الدراري الصغار. C'est pas des يعني des manœuvres بحالنا ولا des ouvriers بحالنا، لا، جابوا des enfants. دابا القضية اللي فرنسا معكله فيها، يعني comment ils ont، يعني تعاملوا مع هاد الافارقة الصغار. وملي قلت لها علاش جبتوا هاد الشيء، قالت لي مسيو السيلا بما ان المراة تحررت، يعني عندنا هذيك الساعة 230 الف avortement. يعني العيالات دابا ملي خدامين في المعامل وخدامين في les bureaux ما بقاش وتيزهر، ما بقاش عندهم الوقت باش يعني يربيو الدراري. جبنا الافارقة باش يولدوا هذاك الشيء اللي ما بغاوش يولدوه العيالات ديال فرنسا. ايوا يعني الفكرة دازت، وهذيك الساعة تلقي من ذاتي علاش المغرب خلى 2 المليون ديال الدراري الصغار خرجوا من البلاد، وعلاش الجزائر ديال بومدين خلات 1,300,000 دري صغير خرجت من الجزائر. واش الجزائر ما عندهاش ما دير بالدراري، ما عندهاش ما تبني؟ واش المغرب ما عنده ما يبني بهاد الدراري اللي خلوهم يخرجوا من المغرب؟ لان الاغلبية ديالهم تزادوا في المغرب والاغلبيه ديالهم تزادوا في الجزائر، هادوك اللي جاو، ولكن غير تيلحقوا لهنا تيعطيوهم la nationalité. ايوا ملي يعني جينا واستقرينا، ايوا دابا غادي بين يعني النظام الفرنسي والمهاجرين غتبدا السياسة الاجرامية اللي مخططين لها دابا في المغرب. يعني كيفاش يهرسوا العائلات. ايوا كنا خدامين الاغلبية ديال المغاربة والجزائر، المغاربة surtout المغاربة خدامين في la métallurgie و la construction. ايوا اول يعني تجربه وهو المراة حره وتتحكم، وباش تحكم لان هذيك الساعة العائلات اللي جاو من المغرب كل وحده عندها 3 4 5 د الدراري ما غاديش تخدم، ولكن تيقول لك عندها الحقوق ديالها. ايوا باش تبدا كان الرجل يعني الافريقي اللي جا لهنا تيصرف تيخلص الكرا، يعني هو الرجل ديال البيت. ايوا وكانوا هذيك الساعة les allocations familiales و l'APL، يعني لان بغاو الفرنساويين ديك الساعة باش المهاجرين يولدوا بزاف ديال الدراري، وكان هذيك الساعة اللي ولد 4 5 تيتخلص مزيان. ايوا شنو داروا؟ داروا يعني 5 د الحوايج. داروا واحد l'administration صهيونية فاشيه نازيه، يعني les services sociaux. تتكون انت خدام تتجي يعني l'assistante sociale للدار ديالك مع مرتك، تتكون غير مع المراة وتيبداو يخضروها. هنا راكي في بلاد القانون وبلاد يعني الحرية، ديري داكشي اللي بغيتي، يعني زهاي بحال الفرنساويات ديري كيما بغيتي. ايوا بداو هذيك الساعة، هذا هو يعني انت ما عارفش بانها جات، ملي تجي من العمل ديالك المراة ديالك ما تتقولكش راه جات عندي l'assistante sociale، وتتقول لها الا عندك شي حاجة ولا شي ديري لي التليفون، ها la carte ديالي ديري لي التليفون. تيولي يعني الدار ديالك المراة ديالك اللي جبتي من البلاد وتكرفستي باش تجيبيها، لان تسنيتي سنين باش تجيبها وجبتيها وولادك جبتيهم، وشوف كي غادي تدور فيك. ايوا يعني لان جاهلين، لان هذيك الساعة الاغلبية ديال العائلات اللي تيجيو من المغرب ما كانوش يعني واعيات بالنظام الفرنسي، كانوا دايرين الثقة في النظام الفرنسي. ومتى تقول له راه هذه بلاد القانون والحرية، ايوا المراة. ايوا هذيك الساعة خرجوا قانون بانه les allocations familiales و l'APL المراة اللي تقبطهم، يعني المراة. اللي تتسلم الاموال كل شهر ديال الدراري وديال الكرا، l'APL، وهما الفلوس اللي باش تيعاونوك باش تخلص الكرا. ايوا المراه ولا العائلات دابا متفقين بيناتهم، يعني متى تاخذ l'APL و les allocations familiales تتقول لك هادو ديال ولادي. ايوا خصك انت الراجل تخلص الكرا، تخلص يعني l'essence، تخلص les assurances، يعني تصرف على الدراري، وهي ديال ولادها. يعني ماشي يعني عند الفرنسيين متى ياخذوا les allocations familiales ولا l'APL هذه ديال الدراري، يعني الفرنساويات، يعني كي مربين الفرنساويات، يعني تتعاونوا على الزمان الا كانت مجوجه، هادو ديال الدراري. حنا لا، ديال ولادي. وهذيك الساعة c'est sacré، ما تقدرش تتكلم مع المراه. ايوا من تما بدات يعني شوية ديال الفوضى، ولاو الناس تيبكيو، تيقول لك ودي يعني خايف من المراة. ايوا هي هاد الدقة جايه، اش المعمول؟ اش المعمول؟ لان المراة ديالك ولات المعركة جبتيها وانت مسلم وهي مسلمة وهي تدور فيك، يعني يعني ولا le rapport de force اكثر من الفرنساوي مع مرتو، ولا حرات. ايوا هنا تما بداو يعني، واللي خصكم تعرفوا بان ماشي تيهمهم المراة، ماشي تيهمهم الراجل، تيهمهم الدراري. يعني الدراري اللي تيهم هاد الكفار، هاد الصهيونيين، يعني هاد النازيين، يعني c'est les enfants qui les intéressent. ايوا حنا كنا هذيك الساعة نقابي، تتشوف المشاكل على الناس، تندوزو الوقت ديالنا غير من هذا الدار لهذا الدار باش نحاولوا نقولوا للمراة بنتي صبري وراه راجلك وولادك ما يعني c'est grave ce qui se passe، ولكن يعني تنحاولوا لعل وعسى الضمير ديالها يعني باش تحافظ على ولادها وتحافظ على البيئة ديالها باش ما تخرجش ليه بالعلالي. والاغلبيه ديال العيالات ديك الساعة، هادشي تنتكلم في السبعينات وفي الثمانينات، تتلقى الراجل يمشي يخدم في الليل والمراة في باريس في الليل، تيخليو الولاد عند الاصدقاء ديالهم تيتجمعوا، لان كنا تيعيشوا كلهم في بلاصة وحده، تيخليو الدراري عند وحده تربيهم البال بالدراري وهما يمشيو يفسدوا. ما قانعينش ب l'allocation familiale، ما قانعينش ب l'APL، يعني خص يخرجوا الفلوس ديال الفساد باش الى دخلوا للمغرب يبينوا للمغاربة بانهم عندهم الامكانيات. ايوا الاغلبية بزاف ديال الناس تكسروا، وملي تيتكسر واحد من هنا تيسمح في ولادو ويسمح في المراة ديالو ويدخل المغرب ويجيب مرة اخرى ويدير معاها نفس الشيء. ايوا كيفاش الامور يعني تتطور، وكيفاش يعني حنا تيحاربونا داخل البيوت ديالنا وتيهمهم الدراري. اولا ما خصهمش يقراو، ثانيا ils sont déstabilisés، لان ملي تيكون الفرق بين المراة والرجل، المغربيات قويات يعني ما كاينش يقد عليهم، تحرمك ما تشوفش ولادك. اول حرب تدير المراة المغربية لرجلها، ماشي كل شيء ولكن الاغلبية ديال العائلات، وهو ما عندكش الحق تشوف ولادك. ايوا الناس تيسمح في ولادو ويمشي يجيب مراة اخرى باش يدير الولاد، ونفس الشيء، لان العقل المراة بحال دوك اللي جاو في الستينات، بحال دوك اللي جاو في السبعينات، بحال هذوك اللي جاو في الثمانينات. ايوا غادي نوريكم كيفاش تطورت القضية وتغلبوا هاد العيالات، لان ملي تيحيدوا ليها الرجل تتولي تتفسد، تتولي خدامه عندهم في ال ménage وتتولي تتكرفس وما كاينش اللي يحميها، وولادها ملي تيكبروا تيقول لك منا تتفسد. هذا الدراري تيشهدوا منا تتفسد. ما بغيتش نقول الكلمة اللي تيقولوا الدراري ملي تتكلم مع ولادهم الصغار، تتقول لك ها ما تدير امي، ها ما تدير، ها ما تدير. ايوا يعني هاد العائلات خلصوا الثمن ديال الخيانة ديالهم. دابا راه كاينه يعني في الضواحي ديال باريس والمغربيات اللي كاينين هنا اكثر من مليون مغربية ما عندهاش الراجل، زينين وغزالات وما عندهاش الراجل. وتنتلاقى معاهم بعض النوبات، تتقول لك لا انا تزوجت في المغرب وراه راجلي في المغرب. تنقول لها علاش ماشي به لهنا؟ تتقول لك لا، تنديروا بحالكم، ملي تنمشي vacances راه الراجل عندي في المغرب، انا اللي تنسير عليه وانا تنوقف عليه. ولا والنصرانية حتى يديروا تيجيبوا مغربي من المغرب. هذه شهادة لله، مغربي من اكادير تيجي عندي تيقول لي المرأة تدخل يعني باش يعني تعوم ودير اسمو ديالو، وتيجي عندي المطعم تيقول لي انا جابتني كلب ديالها، انا الكلب ديالها، وتتعاملني بحال الكلب ديالها. وسولت هاد النصرانية تنقول لها pourquoi tu as fait ça؟ تتقول لك parce que j'ai envie باش ندير للراجل يعني نردو يعني سخيف. وهذاك المغربي قابل يكون سخيف، تيتبرع في السيارة، تيتبرع في الفيلا، تيتبرع في المرأة، ولكن تيدير داك الشيء اللي بغات. وتنقول له هذا الشيء راضي به؟ انا راضي به. ولهذا تنوجه يعني للنخبة المغربية من العلماء، من السياسيين، من الناس اللي واعيين شوية، بأن يعني نزلتوا راسكم تحت الأرض، يعني رضيتوا بالذل، برضيتوا بالإهانة، بعتوا الدين ديالكم، بعتوا عيالاتكم، بعتوا خواتاتكم، بعتوا كل شيء، داك الشيء اللي عندكم ما بقى عندكم ما تبيعوا، لأنكم ماشي رجال. ملي دابا تنتلاقى مع مغربية مجوجه مع تونسي ولا مع كحل ولا مع نصراني، تنقول لها علاش يعني هاد، تتقول لك ما لقيتش رجال لان المغاربة ماشي رجال.